أعلنت المطربة اللبنانية عبير نعمة انفصالها عن زوجها الموسيقي جوليو عيد، وكشفت الخبر ده وهي بتغني على أحد المسارح في بيروت خلال حفل ليها حضره عدد كبير من الجمهور اللي تفاعل معاها، وتفاجئ وتأثر جدا من عدم قدرتها على استكمال الأغنية بسبب انهيارها من البكاء على خشبة المسرح. وحاولت عبير نعمة التماسك في بداية الحفلة علشان جمهورها، وكانت عايزة تعلن الخبر بعد انتهاء الحفلة، لكن فجأة ما قدرتش، فكانت بتغني أغنية بعدني بحبك اللي أكيد فكرتها بقصة حبها مع جوليو، وما قدرتش تسيطر على مشاعرها وبكت على المسرح وهي متأثرة جدا، وخبت وشها عن الجمهور لدقايق ورجعت نشفت دموعها واستكملت الحفلة. والجمهور افتكر في البداية ان كلمات الأغنية هي سبب تأثر عبير نعمة وبكائها، لكنها فاجأتهم لما قالت انها اتطلقت، وده تحديدا بعد كوبليه والهلأ بعد غيابك بيقتلني. الجمهور اتصدم من الخبر وحاولوا يواسوها بالتسقيف الحار، وشاركوا الغناء معاها لحد ما هديت وكملت الحفلة. وقالت عبير خلال مداخلة تلفزيونية ليها بعد الحفلة إن اللحظة اللي عاشتها على المسرح امبارح كانت أقوى منها، وإنها بقالها سنتين بتتخبط في حياتها الخاصة، والطلاق تم من سنتين، بس كانت بتخبي مشاعرها وكان صحابها وأهلها وقرايبها على علم بطلاقها. وتابعت كلامها إنها ما كانتش جاهزة تعلن عن الطلاق أبدا، وكان في كتير من الإعلاميين عارفين، ولكنهم احترموا رغبتها في عدم الإفصاح عن تفاصيل الموضوع الخاص جدا بالنسبة لها. وطلبت عبير من جمهورها عدم الهجوم على طليقها الموسيقي جوليو عيد، وقالت بشكر المحبة والدعم، لكن أتمنى الحب ده ما يسقش لأبو بنتي، احنا جمعنا حب كبير وبنتي يارا هي كل حياتنا، وهو كان حب حياتي الوحيد، وهو النهاردة الصديق والسند، لكن للأسف ما قدرناش نكمل مع بعض، وده ما يمنعش انه من أحلى الناس اللي قابلتهم في حياتي كلها، وبطلب لو سمحتم محدش يشوه صورة أي حد فينا بأي ظرف من الظروف خاصة باسم المحبة، وأكون شاكرة لكل جمهوري. والجدير بالذكر إن عبير نعمة وجوزها جمعهم حب كبير، فاتكلمت عبير نعمة عن جوزها وفضلوا عليها في تصريحات تلفزيونية سابقة، وقالت إن هو ده الإنسان اللي بيملك قلبها، وإنه سبب نجاحها وسعادتها وقوتها. وتابعت إن هو أساس كل مشروع موسيقي خاص بيها شاف النور، وإنه ساب كل أحلامه وكرس كل وقته وفكره وطاقته لمشروعها هي، وبقت أحلامها هي أحلامه وأهدافها هي أهدافه. وقالت عنه إنه إنسان متنوع ثقافيا وفنيا بشكل ساحر. وجواز عبير وجوليو دام لسنين طويلة، وتوج الجواز ده ببنتهم الوحيدة يارا. وبكاء عبير أثناء الغناء اعتبروا جمهورها دليل على كم الحب اللي بينها وبين طليقها وأبو بنتها.